أنا أصم وأبكم وأعمى، لكن أقول الحقيقة دائما. أنا أصم وأبكم وأعمى، لكن أقول الحقيقة دائما. أنا أصم وأبكم وأعمى، لكن أقول الحقيقة دائما. I am deaf, dumb, and blind, but I always tell the truth. من أكون? Who am I? مرآة mirror. تجيبني بالرغم من أنني لم أطرح عليك سؤالا. تجيبني بالرغم من أنني لم أطرح عليك سؤالا. تجيبني بالرغم من أنني لم أطرح عليك سؤالا. You answer me even though I did not ask you a question. من أكون? Who am I? هاتف phone. رأسي أحمر، لكنه يتحول إلى اللون الأسود عندما تخدشه. رأسي أحمر، لكنه يتحول إلى اللون الأسود عندما تخدشه. رأسي أحمر، لكنه يتحول إلى اللون الأسود عندما تخدشه. My head is red, but it turns black when you scratch it. من أكون? Who am I? أعواد الكبريت. أعواد الكبريت matches. أتكون من الماء، ولكني أموت إذا وضعتني في الماء. أتكون من الماء، ولكني أموت إذا وضعتني في الماء. أتكون من الماء، ولكني أموت إذا وضعتني في الماء. I am made of water, but I would die if you put me in water. من أكون? Who am I? مكعب ثلج. مكعب ثلج ice cube. لا يمكنك الاحتفاظ بي حتى تعطيني لشخص آخر. لا يمكنك الاحتفاظ بي حتى
حتى تعطيني لشخص آخر. لا يمكنك الاحتفاظ بي حتى تعطيني لشخص آخر. You can't keep me until you give me to someone else. من أكون? Who am I? وعد, promise.